لحد اللحظة اللي بصور فيها الحلقة دي وانا على فكرة اتأخرت جدا فيها مفيش اي تأكيد ولا تصريح رسمي يوضح مصير الصحفي السعودي جمال خاشقجي. الناس مخضوضة، هو فعلا آل سعود ممكن يعملوا كده؟ اليك عزيزي المشاهد هذا التاريخ البلاك لقصص مسجلة في بطون الكتب ومقاطع الفيديو محدش منهم هيقدر ينكرها. يلا بينا يلا بينا. الراجل الطيب اللي انتوا شايفينه قدامكم ده اسمه ناصر السعيد، مواليد 1923 في مدينة حائل في الجزيرة العربية قبل ما تبقى مملكة لآل سعود. وبعد اكتشاف البترول اشتغل عمك ناصر في شركة ارامكو سنة 1947، وفي سنة 1953 كان عنده وقتها 30 سنة بالتمام والكمال، وقاد انتفاضة العمال في السعودية للمطالبة بدعم وتحرير فلسطين، فاعتقلوه على طول في سجن العبيد في الإحساء، وهناك زادت معرفته واطلاعه وقراءته، وخرج الراجل من المعتقل لقى الملك عبد العزيز مات والحكم بعد منه بقى لابنه الملك سعود بن عبد العزيز. قال لهم هي بقت كده توريث يعني؟ ماشي. طب احنا بقى عاوزين مجلس شعب ودستور وفصل بين السلطات وحريه صحافه وليله كبيره قوي ساعتها. فابتدوا يضيقوا عليه في معيشته وفصلوه من شغله لحد ما جاله واحد صاحبه اسمه عبد الرحمن الشمراني سنه 1956 وقال له خلي بالك انا وصلني ان في امر بالقبض عليك وبعدها هيعدموك. خلع عمك ناصر في ساعتها على مصر وفضل فيها يعارض آل سعود من هناك من خلال اذاعه صوت العرب، ومنها طلع على اليمن سنه 1963 واسس مكتب للمعارضه هناك مع واحد اسمه عبد الكريم القحطاني، وراح بعدها على سوريا، وبعدها جات له دعوه من احد قاده منظمه فتح في لبنان ان في يعني صحف اجنبيه عايزه تعمل معاه لقاء، وكان الموعد في مقر جريده السفينه. راح الراجل وخلص اللقاء وخرج من عندهم متاخر. هنا بقى كانت المخابرات السعوديه مستنياه قدام المبنى، وبالتنسيق مع السفير السعودي في لبنان وقتها اللي اسمه علي الشاعر اتشفط واتحط في عربيه وطلع على المطار ومن بيروت للرياض، ومن بعدها اختفى ذكره عن العالمين. وكان الكلام ده تحديدا في 17 ديسمبر سنه 1979. الامير سلطان بن تركي الراجل الطيب ده كان على خلاف مع الاسره الحاكمه آل سعود، وسافر في 2002 على سويسرا بحجه العلاج هناك واستقر في مدينه جنيف. والراجل كان بيطلع تصريح من وقت للتاني ينتقد فيه الاسره الحاكمه في السعوديه. وفي 11 يونيو 2003 جات له مكالمه في الفندق اللي كان نازل وطلب منه صالح آل الشيخ، ايوه صالح آل الشيخ اللي هو وزير الدوله للشؤون الاسلاميه، والامير عبد العزيز بن فهد اللي هو ابن عم الامير سلطان، انهم يعني يقابلوه علشان يحلوا المشاكل اللي بينه وبين الاسره الحاكمه، وكانوا وقتها في جنيف. وتاني يوم وتحديدا في 12 يونيو 2003 راح الامير سلطان مع السواق بتاعه لمكان اللقاء، وكان في قصر الملك فهد اللي في جنيف. طلب عبد العزيز من سلطان انهم يرجعوا على السعوديه في ضمانه عبد العزيز ويحلوا هناك كل المشاكل. سلطان رفض، فجت مكالمه لعبد العزيز فاخد تليفونه وخرج يرد، وبعديه على طول قام صالح آل الشيخ. هم طلعوا من هنا وفجاه دخل ملثمين ضربوا عمك سلطان وكتفوه وادوا له حقنه في رقبته، فقد الوعي بعدها، وفاق تاني يوم في 13 يونيو في مستشفى الملك فيصل في الرياض، واتحط هناك رهن الاقامه الجبريه. وبعد 7 شهور بس وفي يناير 2004 قدر انه يتحصل على موبايل وعمل مداخله مع قناه الجزيره وقال فيها اعتبر كل من الامير عبد العزيز بن فهد والشيخ صالح بن عبد العزيز آل الشيخ وزير الشؤون الاسلاميه والاوقاف والدعوه والارشاد بالمملكه العربيه السعوديه مسؤولين مباشرين عن خطفي واطالب بمحاكمتهم علنا. وطبعا مش محتاج اقول لكم هو راح فين بعدها، طبعا اختفى تاني. طب اختفى قد ايه يا مؤمن؟ 12 سنه بالتمام والكمال. في خلال الفتره دي كان تعب جدا، وبعد ما اشتد عليه المرض قررت الاسره الحاكمه انها تسفره بوسطن علشان يتعالج في الولايات المتحده. الراجل يا دوب طلع وراح فل منهم وظهر بعدها في فرنسا في 2016. الراجل كان مشغل معاه اوروبيين وامريكان كممرضين وحراس، وفي مره كده طلع على المطار علشان ياخد طياره لاحدى سفرياته. يا دوب الراجل طلع الطياره بفريقه من هنا والفريق اللي معاه اتكلبش، والطياره هوب طلعت بيهم برضه على السعوديه. راحوا واخدين الامير سلطان ومرجعين الامريكان والاوروبيين وقالوا لهم معلش احنا اسفين. الامير تركي بن بندر آل سعود كان ضابط برتبه رائد في الشرطه السعوديه ومسؤول عن امن الاسره الحاكمه ومطلع على كل خباياهم. هوب حصل خلاف على الميراث بينه وبين ولاد عمه، راحوا حاطينه في السجن. الراجل طلع من السجن من هنا راح جاي سايب لهم الجمل بما حمل وراح طالع على فرنسا وتحديدا باريس. والراجل عاش في الشقه المتواضعه دي وبدا يعمل لهم فيديوهات يوتيوب. الفيديوهات كان بينتقد فيها الاسره الحاكمه وش. كان اول فيديو ليه في يونيو 2012 وقال فيه ان عنده مستندات ووثائق هتحط على روس كبيره في البلاط الملكي. وقعد عمك تركي ينشر فيديوهات على قناته لحد يوليو 2015، يعني 3 سنين، لحد ما تواصل معاه سعوديين صحابه مقربين منه وكانوا نقلوا استثماراتهم للمغرب. ايه رايك يا عم تركي البلد هنا امان وزي الفل، ما تيجي نستثمر يا عم ونعمل هنا مشاريع. الراجل صدقهم وقال لك اروح اخد فكره. يا دوبك بس نزل المطار ما طلعش منه، اتقفش هناك وفضلوا متحفظين عليه لحد ما جه وفد امني سعودي شال الراجل وطار بيه على الرياض. اختفى تماما من بعدها لحد اللحظه اللي بصور فيها الفيديو، وانا لله وانا اليه راجعون.
اما ده بقى فالامير سعود بن سيف النصر، الراجل لا كان ليه في السياسه ولا وجع القلب، وفجاه وفي 2014 هوب سافر على ايطاليا وبدا يكتب تويتات يهاجم ال سعود ويدعو الناس لان هم يتقلبوا عليهم ويحاكموه. ايه السبب وفين وازاي وعشان ايه محدش يعرف. المهم ان هو قعد سنه بحالها يكتب ويهاجم، وفي 10 سبتمبر 2015 على الاكونت بتاعه كانت اخر تويته اتكتبت، وسكت بعدها حسابه للابد. ايه اللي حصل يا مؤمن؟ شركه روسيه ايطاليه كلمته وقالوا له ان هم عاوزين يوسعوا شغلهم في منطقه الخليج ولازم يكون معاهم شريك خليجي زي ما قوانين الخليج بتقول. الراجل وافق وقالوا له تعالى مقر الشركه عندنا في روما عشان نمضي العقود، واحنا يا عم هنبعت لك طياره خاصه عشان تاخدك. طبعا انتوا فهمتوا اللي حصل صح؟ الطياره بدل ما تنزل بيه في روما نزلت بيه في الرياض. ولا حول ولا قوه الا بالله. خالد بن فرحان آل سعود جده من المؤسسين الأربعين اللي ساندوا الملك عبد العزيز في توحيد المملكة. أبوه فرحان جنى عليه بأنه تزوج من مصرية، فكان خالد وإخواته البنات ولاد المصرية اللي هم يعني مواطنين درجة تانية. كان الأمير سلمان بن عبد العزيز هو اللي ماسك ملف الأسرة الحاكمة وقتها. اعتقلوا فرحان والد خالد فترة بعد ما فضفض مع واحد صديقه من الأسرة الحاكمة بكلمتين. أي نعم الكلمتين كانوا عن الاضطهاد والقمع بس ما يستاهلوش يعني، بس أرغموه وقتها إن هو يطلق مراته المصرية. الست أخذت خالد والبنات ونزلت بيهم مصر، ولما خالد اتخرج وحب يتعين في الخارجيه كمواطن سعودي متخرج من كليه اقتصاد وعلوم سياسيه جامعه القاهره، سلمان برضه هو اللي رفض تعيينه. ولما جه الملك عبد الله مسك الحكم سمح لهم تاني ان هم يرجعوا السعوديه. هوب رجعوا من هنا ورجعت عليهم سطوه سلمان من تاني. اخته اتجوزت واحد كويتي وعاشت معاه في الكويت لحد ما باسبورها قرب يخلص وراحت تجدده في السفاره في 2006. قالوا لها لا لازم تنزلي تجدديه من السعوديه عشان مش عارف في ورقه ايه. نزلت في 2006 من هنا وفوجئت بقرار منعها من السفر من هنا، ودلوقتي بقى لها اكتر من 12 سنه محرومه من جوزها وبيتها. خالد جاله تليفون وقتها من صديق ليه في الديوان قال له خلي بالك الملك سلمان وقع على قرار منعك من السفر حالا. الراجل نط في عربيته قبل التعميم وطلع على اول طياره قابلها وطلب اللجوء في المانيا وعايش فيها لحد دلوقتي واخد الجنسيه، وما زال مهدد الراجل وحذر وحريته مقيده، وده بسبب التهديدات اللي بتجيله من وقت للتاني. وانا عن نفسي هبعت له نسخه من الفيديو ده ولو في حرف كذب من كل اللي سمعتوه يكتب ويقول ده كذب. طبعا انا مش هقدر الم الليله كلها في حلقه واحده ولكن الامثله كتير، ولكم ان تسالوا عن نواف بن طلال الرشيد اللي اخدوه من الكويت في 2018، وعبد العزيز بن فهد اللي كان استدرك تركي فاكرينه برضه اختفى في 2017، وجدي غزاوي امنوه واستدرجوه لحد ما راح لهم ورموه في السجون. اسالوا عن الدكتور سعد الفقيه مؤسس حركه الاصلاح الاسلامي، الراجل المعارض المطارد في لندن من التسعينات والتهديدات اللي بتجيله لحد النهارده. شوف الدكتور محمد المسعري امين عام حزب التجديد الاسلامي وابنه اللي مرمي في سجونهم لحد النهارده وبيساوموه عليه عشان يرجع، وغيرهم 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 كتير. طب اشمعنى بقى خاشقجي تحديدا واخد الضجه دي كلها؟ ده احنا ما سمعناش عن كل اللي فاتوا دول يا جدعان. فده عشان كان الراجل ليه شهره وعلاقات اعلاميه كبيره جدا في الغرب، وده حصل من خلال تعيينه مستشار اعلامي في السفاره السعوديه في امريكا وبريطانيا بعد احداث سبتمبر، وده كان بهدف تبييض وش المملكه في الغرب بعد تفجيرات 2001. وشهرته الاكبر كمان عشان الطريقه المتخلفه اللي تمت بيها العمليه واللي هتذكر في الكتب قريب كاغبى عمليه استخباراتيه حصلت في العصر الحديث. وليه لا؟ واحد مصاحب سعود القحطاني وتركي آل الشيخ هيطلع ايه؟ دكتور كنت عاوز تكسر قلم؟ اديك احييت ملايين الاقلام اللي هتنهش في لحمك وتعريك بكل اللغات قدام الكوكب كله. باعت طبيب شرعي يستناه في القنصليه ليه؟ ده كان بيخدره ولا بينهي حياته ولا بيفصل اجزاء جسمه عن بعضها؟ انا حتى الان قاعد عمال اقنع نفسي انكم اجبن من كده وان اجرامكم لا يرقى للمستوى ده، بس تاريخكم زي ما شفتم كده اسود منه مفيش. وتلاقي الدبان السعودي معشش في التعليقات يقول لك انت خاين وبتشتم السعوديه. هو انا لما اقول السيسي قاتل يبقى بشتم مصر؟ هل مصر بتاريخها مختصره في القزم ده؟ ولا الجزيره العربيه بعراقتها ومقدساتها مختصره في الدبدوب ده؟ ما لكم كيف تحكمون؟ ده حتى خطيبه الراجل اللي بلغت عن الواقعه من البدايه دخلوا عندها يتريقوا على شكلها وملامحها ونضارتها وطرحتها، والاعلام السعودي حط عليها واهانها لحد ما قهروها وسكتوها. قمه الخسه اللي في الدنيا وانت بتدافع عن قاتل وبتتهم ست قليله الحيله بتشكو بثها وحزنها الى الله كل اللي عملته من خلال صفحتها. وقمه الجبن والندالة لما تسكت عنها فجأة بس عشان ترامب ذكرها في خطابه ودعاها للبيت الابيض. انتوا ازاي كده؟ طايقين نفسكم ازاي؟ بس نفسي اعرف. عندنا منكم في مصر وسوريا والعراق وليبيا واليمن وغيرهم عزائنا الوحيد ان السنن الكونية والتاريخ بيقولوا ان ده مش هيدوم. والله مش هيدوم، وان الظالم ومن عاونه على ظلمه ليهم يوم. ومن ضمن الخلافات الكتيرة اللي بيننا وبينكم انكم ترونه بعيدا ونراه قريبا.
سلام عليكم. عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكينوا له. عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.